السلام عليكم. هاد الكاميون قلت لكم راه باغي يبقى يجلس نهار ونهار يخدم، يخدم نهار ونهار يخدم. باقي هاد الحوايج كاع ما فرحنا بيهم. يلا طالعين مع هذاك البياخي الثاني غنديروه. دخلت مع الباب ديال الفابريكا، راني دابا في الفابريكا ديال السيتروات. راه هو الباب عن ما عرفت شحال 50 متر ولا شي حاجة غيكون تما. هذاك هو الباب، راه هو اللي كندخلو منه حنا الكاميوات. ها هو المثلث ديال، راه هو الباب. اش وقع؟ زدت الباب، يلا نسلم على ديك اللي خدام تماك في الباب عساس. بحال قلت لي السلام ونسمع انا ويا بق. كانت هذيك البنت تخلعات، اش كاين ما اش كاين. لقينا هاد الرويضه ديال الكاميون، ودابا المشكلة ماشي رويضه وحده، ديما جوج رويض في جهة وحده. Habla con la oficina. Sí, dime. Hola, buenas tardes. Sí. A ver, nosotros le podemos cambiar la rueda que tiene con el repuesto, pero como la otra se va a ir con la rueda pinchada o reventada, no sé cómo es la situación en la que se encuentra, nosotros no podemos asumir esa responsabilidad, es bajo su responsabilidad y nos tiene que enviar un correo electrónico. Yo he dicho esto al principio a tu compañero, cuando me ha dicho... Le he dicho, tengo dos ruedas del mismo lado reventadas y tengo solo una. Me ha dicho, te mando la... هاد خياتنا هاد موالين هاد الكروه هادي ما خدموش مزيان، ما خدموش رجع. علاش؟ خلوني واقف دابا انا تقريبا ساعتين. عيطت l'assurance باش يجيو نديرو شي حل، حيت انا بقيت حاصل هنايا في هاد الفابريكا هادي، وجوج رويدات تفرقعوا من جهة وحده، ولا الكاميو غادي فوق الجانطه. هاد خينا فاش قال هي في التليفون قالت لي معانا عندها وحده ديال باش نبدل، ما كاينين جوج، انا خاصني نبدل وحده ونمشي عند مول الرويض، ما نبقاش هنايا ولا يجرني هو، واخا يبغى يجرني ما غيجرنيش، خاصو. قلت لهم ديروا لي هذيك ديالي انا ديال ال dépannage اللي عندي لتحت كاميو، ديروها في بلاصة هذوك الجوج، ديروها مع وحده مفرقعه وخلوني نمشي. هي كتقول لي خاصك انت تعطينا زعما انت تتحمل المسؤولية. قلت لها ماشي مشكل. دابا فاش جينا نشوفوا هذيك اللي عندي انايا باش نعوضهم، لقيت حتى هي مشوشة، ما كنتش ديتها فيها. ها هي هذيك مشات. عندي تشوالو يا مالي تو. هاي هادي اللي غتبدل، هادي اللي غتبدل حتى هي مفشوشه. انا نوريكم دابا اش وقع. سبحان الله العظيم، كنت عند mécanicien نهار والبارح، البارح خدمت النهار كامل، اليوم يلاه درت بياخر. هانت اش وقع. شتي رويض راه جوج، راه ما عرفت ما فهمت والو، واش انا دزت على شي حاجة، شي رويضه الاخرى كي دايرة، ما عرفت واش كيبان ولا ما كيبان. شوف الرويضه كي مشات، الرويضه مشات. كيفاش هادشي وقع الله اعلم. هادشي كان مزيان البارح، اليوم مع الصباح واش دازو هما بجوج على شي حديده ولا شي حاجة، ميمكنش. راه فاش كتفرقع لك الرويضه يلاه كتمشي لك وحده، ما كيمشيوش لك جوج، كتمشي لك وحده وكتبقى غادي بها حتى توصل عند ال mécanicien. معاهم جوج كتمشي وحده والاخرى كتبقى هازه داكشي. دابا هاد الحالة هادي كلشي طاح الارض، خاصنا نهزو هاديك الاخرى الثالثة اللي وريتكم ونديروها تماك الساعة ما تخدمش. دابا هو عاوتاني تخلع هاد خينا اللي غيبدلها، ها كيشوف شي حاجة كيعيط لهاديك ال office ديالو، وهو دابا كيسولهم واش نهزو رويضه من الجهة الاخرى ونديروها في هاد الجهة. هادشي اللي بان ليا انا، نهزو الرويضه من هاد الجهة هادي اللي مزيانه ونديروها في الجهة الاخرى ويمشيو جوج متقوبين. ضيعت انا وهاد السيد هذا النهار كامل هنا، العشية كاملة مشات لينا باش نبدلو هاد نحيدو هاد جوج عويضات هادي ها هما اللي تفرقعو، تفرقعو جوج دقه واحدة، وحتى النهار كامل ما بغاتش تحبس. ها وحده ها الثانية بجوجهم مشاو. هاهي حيدناهم بجوج من هاد الجهة، حيدناهم بجوج من هاد الجهة ودرنا جوج بلا رويضه وحده، ما كاينينش جوج هنا. الجهة الاخرى بحال هكاك رويضه وحده في كل جهة. دابا خاص حتى مستحيل. سبحان الله الشتا اللي طاحت اليوم ما بقيتش قدرت نصور برا، حيت برا كاين الشتا التليفون ما كيخدمش مع الشتا، هاكا نبدا نصور كيخرج. ها هو خاينا كيدير هذيك، كيدير هذيك الورقة ديالو، هذاك الشيء خاصو يمشي صيفطو ليا. ها هو كيعيط، هو اصلا تعطل ساعتين باش جا، وتعطل معايا انا ساعتين. هو ثقيل شوية هو، ولكن هذيك افيريه معذبة وما بغاوش يديروا بحالك، ما بغاوش يديروا بحالك. حنا حيدنا جوج رويضات من جهة كانوا مفرقعين، وشدينا جوج رويضات ديال جهة اخرى وفرقناهم على جوج جهات، ولات رويضه رويضه، هما ما بغاوش يديروا بحالك. والشتا او خاصو يمشي بحالات. وقعوا بزاف الاحداث. رجعت من مدريد ال parking بالكاميو، ودابا غادي نقلب على هادوك جوج روايط وفين نصيبهم، واخا ما بقاش بزاف ديال الوقت، ما بقاش النهار دابا، النهار غيمشي صافي سالا النهار. وغادي بهاد الحوايج ديال الفزوج الشتا النهار كامل ما مسحاتش الحمد لله. طاحت بزاف، عمرنا ما شفت طاحت طن بحال هاد المرة هادي، من الصباح ما وقفاتش، حوايجي كلشي فاز. دابا غادي نشوف في كاينين هادوك جوج روايد معاهم فيهم واحد القياس ما كاينش بزاف، 60. هذاك الدور ديالها فيها 60، 60 قليله بزاف، كاينه 70 كاينه 80. غنشوف هاد الجوج ديال 60 وغنشوف. غادي دابا يلا وصلت، شحال في الساعة هادي؟ تكون قربت 6، مشى لي النهار كامل. هادشي عندو واحد هيا واحد الرويضه جبتها في الطوموبيل هادي. خاصين جوج هادوك راه ما فيهمش رويضه رويضه، راه وحده وحده. كاينه واحد الرويضه نفس القياس ديال 60، كاين في هادو هاد الرويضات ديولي حاطهم شحال هاد تاع الكراج كنحط فيه ال pièces. هذا هي التحتانيه، هادي التحتانيه هي اللي خدامه، غنديها. شوف سلعة الشينوا شريناها بالصباح تشرقت فيها عشية 15 اورو. الله يلقى دين امهم شي مصيبة الشينوا. انت تشري عندهم شي حاجة يندموك اصاحبي. شوف ما درت لها والو، غير درت لقيتها بوحدها تقطعات. كتدخل الماء دابا. صباح الخير. دابا اليوم الجمعة، جمعت هادوك جوج رويضات البارح وغادي بيهم عند فرناندو واحد مول الرويض هنايا، غيركبهم ليا، غيركب جوج في هاديك الجهة اللي منهم جوج رويضات ماشي بحال بحال نديباني بيهم. بلا ما لقيت كامل هادوك الربعه يكونوا خوت ويكونوا مزيانين غنديباني بيهم. انا غادي عندو دابا، هادي راه 8 الصباح، اليوم الجمعة، مبروك الجمعة ديالكم. الله ينصر غزة وداك خوتنا في فلسطين في هاد هادي. دابا غندي ليه رويضات وغادي نركبهم ليا الليل، فاش غنمشي ندير هذاك ال voyage الثاني اللي كان خاصني ندير البارح مع 12 النهار ولا مع الوحدة. غادي الجمعة 7 الصباح دابا، ماشي 7 هادي 8 وشي حاجة، وغادي نمشي عندو نشوف اش كاين. انا وصلت عند مول الرويض باقي ما سدش، بغيت نجي انا الاول باش ما يبقاش يعطل فيا. هما الرويض اللي هادي جبتها، هادي جبتها معايا، هادي هي اللي كانت عندي، هادي كانت عندي، وهاديك اللي من ليها هادي. وهذيك هما اللي تخسروا. ايوا هادي دابا انا خاصني نشد هاد الجوج اللي مخسرين، نحيدهم ونحط ليه هادو، هاد الجوج هادو نحطهم ليه هنا باش غايجي يركبهم. ها هو الكراج ديالو، 01. دابا اللي مع فرناندو جالس كيصايب في الرويضه، راه هو كيصايب في الرويضه، غيركب عليه وغنزيد. تعطل شويه، عديت ليه المسائل كاملين. دابا نركبو الرويضات بجوج بحال الطريق عاوتاني نشوفو واش كاين. اليوم الجمعة، جمعة مباركة.